بسم الله الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم انشاءاللہ العزیز تشدید کی مشق پڑھیں گے۔ حمزہ زبر عین واو پیش عو ذال پیش ذو اعوذ بلام زیر باللام کھڑا زبر لا زیر ہی باللہ میم زیر مینون شین زبر نش شین یا زبر شیطا کھڑا زبر طا نون را زیر نیل را زبر را جیم یا زیر جیمیم زیر می اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ حمزہ زبر عین واو پیش عو ذال پیش ذو اعوذ بلام زیر باللام کھڑا زبر لا زیر ہی باللہ میم زیر مینون شین زبر نش شین یا زبر شیطا کھڑا زبر طا نون را زیر نیل را زبر را جیم یا زیر جیمیم زیر می اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ باسین زیر بسمیم لام زیر ملام کھڑا زبر لا ہارا زیر ہل ہارا زیر ہل راح زبر رحمیم کھڑا زبر ما نون را زین را زبر رحا یا زیر حیمیم زیر می بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ باسین زیر بسمیم لام زیر ملام کھڑا زبر لا ہارا زیر ہل ہارا زیر ہل راح زبر رحمیم کھڑا زبر ما نون را زین را زبر رحا یا زیر حیمیم زیر می بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حمزہ لام زبر الحمیم زبر حمدال پیش دو الحمد لام لام زیر للام کھڑا زبر لا ہا زیر ہی الحمد للہ رابا زبر رب لام زیر بالرب العین
खड़ा ज़बर आलम ज़बर लमीम या ज़ेर मी नून ज़बर न अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन همزة لام زبر الحميم زبر حمدال پیش دو الحمد لام لام زیر للام کھڑا زبر لا ها زیر ہی الحمد للہ رابا زبر ربا لام زیر بالرب العين کھڑا زبر عالم زبر لمیم یا زیر می نون زبرنا الحمد لله رب العالمين همزة را زبر الراح زبر رحميم كرا زبر ما الرحمن نون را زير نير را زبر رحايا زير حميم زير مي الرحمن الرحيم همزة را زبر الراح زبر رحميم كرا زبر ما الرحمن نون را زير نير را زبر رحايا زير حميم زير مي الرحمن الرحيم ميم كرا زبر ما لام زير لكاف زير كي مالكي يا واو زبر يوميم دال زير مدال يا زير دي نون زيرني مالك يوم الدين ميم كرا زبر ما لام زير لكاف زير كي مالكي يا واو زبر يوميم دال زير مدال يا زير دي نون زيرني مالك يوم الدين همزة يا زير إيا ألف زبر يا كاف زبرك إياك نون عين زبر نعبا پیش بودال پیش دو إياك نعبد واو زبر وهمزة يا زير إيا ألف زبر يا كاف زبرك وإياك نون سين زبر نستا زبرت عين يا زرعي نون بيشنو وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين همزة يا زير إيا ألف زبر يا كاف زبرك إياك نون
زبر نعبا پیش بودال پیش دو إياك نعبد واو زبر وهمزة يا زير إيا ألف زبر يا كاف زبرك وإياك نون سين زبر نستا زبرت عين يا زرعي نون بيشنو وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين همزة هازر إهدال زير دينون صاد زبر نصاد زير صي را ألف زبر را طالام زبر طل ميم سين پیش مستا زبرتا قاف يا زير قيميم زبر ما اهدنا الصراط المستقيم همزة هازر إهدال زير دينون صاد زبر نصاد زير صي را ألف زبر را طالام زبر طل ميم سين پیش مستا زبرتا قاف يا زير قيميم زبر ما اهدنا الصراط المستقيم صاد زير صرا ألف زبر را صرا طالام زبر طلام زبر لا ذال يا زير ذي نون زبرنا صراط الذين همزة نون زبر أن عين ميم زبر عم تا زبرت أنعمت عين زبر علام يا زبر ليها ميم زيرهم صراط الذين أنعمت عليهم صاد زير صرا ألف زبر را صرا طالام زبر طلام زبر لا ذال يا زير ذي نون زبرنا صراط الذين همزة نون زبر أن عين ميم زبر عم تا زبرت أنعمت عين زبر علام يا زبر ليها ميم زيرهم صراط الذين أنعمت عليهم جزاكم الله خيرا.